صبرك راي سر. Ay, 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 ay. السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم. بث مباشر قناة شوف تي في. قول السؤال تاني. قناة شوف تي في. أودي اش غتشوف؟ شوف ما يبرد الجو بنادم. الله يحفظ لما دار شي واحد خطف التليفون هذا الموطور هو يفوت 30. قلت من الصباح انا كندور الجديدة كاملة درتها كنقلب على خدمه. باغي نخدم دابا من كورونا ما بقيت خدمت، من الفيروس ديال كورونا ما بقينا خدمنا، ما بقينا درنا والو. على الجديدة كاملة وزينات وشركات تدفع ال CV ديالك حتى واحد كاعيط، تدفع ال CV ديالك حتى واحد كاعيط. الوحيد اللي كيعيط لك هو المقدم ما كانش شي استدعاء ولا شي حاجة. ما كيعيط لك حتى شي واحد. لا تفكرك شي واحد. قدم بوحدو هو اللي كيتفكرك. والله مثلا شي استدعاء ولا شي يقول لك البوليس كيسولو عليك علاش كتبني. ولكن مؤخرا قدم دار معايا مزيان، هو الصراحة ديما كيدير معايا مزيان مقدم يدير بعد، ما نكذبوش. باش تكون شي حاجة زوينة انا الاول كيعيط عليا. تحياتي ليه من هاد المنبر بلا ما نذكروا الاسماء. هو مقدم الله يعمر ليه الدار، لا هو لا الاب ديالو ولا الام ديالو ولا المحيط ديالو. سلام خويا، بخير. هو مؤخرا عيط لي مسكين على قبل الدعم. انا déjà مديكلاري في la CNSS، طالع عنده في ال système ديال la CNSS وما قال لي راه ما غيقبلوش. راه كان طالع في la CNSS شحال هادي، راه ما بقيتش خدام، راه ما طالعش في la CNSS حاليا. لا سيدي راه ما يقبلوش. معاه هو شخصيا قال لي سير عمر الملف ديالك. الناس راه مقيده في la CNSS كتخلص على ولادها، مشاو دفعوه. سيدي كتخرج لهم 500 درهم للراس. مثلا انت والزوجة ديالك كتخرج لكم 1000 درهم، انت والزوجة والجوينات ولا ثلاثة ولا على راس 500 درهم. لا كاينه شي حاجة ما يمكنش الدولة تجي تعطيك 500 درهم بالله في سبيل الله. كاينه شي حاجة وهاد الحاجة ما غيعرفوها الشعب حتى ندوز الى واحد عامين. هذا غيسيقوا له الخوار فترة مع اللقاح. زيد صافا، ما عليا. الحمد لله مزوجين، عندنا وليدات. كتبان لي شي عودة يزار ولا شي نورس نلوح ليه شي نوطة باش ما يبزقش عليا ولا شي حاجة. ايوا السي. الله نازله باغا تشرب قهوة من الطونيبيلات اللي في طريق سيدي بوزيد، حتى حلت الباب على غفلة. عزام الله خوكم كيجي سوماخار الموطور عشافرينو ولاو خاسرين عليه زبالة ديال الفلوس. المهم كلشي زين. Dédicace خويا ميدوان، ما نساوش خويا نبيل وخويا كريم، ما نساوش عاوتاني خويا ابراهيم. خويا الخوت غادي مريض شكيت عليكم. يقدر الصوت ديالي يكون مسموع، يقدر يكون ما يكونش مسموع، حيت الدابة اللي راكب عليها اللهم بارك عندنا الصوت ديال الموتور ديالها بحال شي مولينيكس. غنساليو غنوقف شي بلاصة ونصورها لكم ونوريكم les options ديالها اتاويش. Eh coucou, les cabas sont trop lourds, hein. Allez, monte dans la voiture, monte, monte, Bilal Uthman. Peace and love. المهم هذا هو سيدي بوزيد، اللي ما كيعرفش سيدي بوزيد هذه هي الدخلة ديال شاطئ سيدي بوزيد. حنا غاديين شي بلاصة زوينة نريحو فيها ونكملو الهضرة ديالنا ان شاء الله. سمحوا لي على التصوير راح يتراكم والتليفون شادو غير بيدي وكيتزعزع. هادي ما عنديش stabilisateur، ما عنديش. سامحنا خويا سامحنا. وهكذا الايام. المهم كنا خدينا في نطاق ديال الخدمة، مشينا قلت لكم كاملة الوزينات والشركات وخدينا في نفعنا الحي الصناعي، طلعنا نفعنا في الجرف، خلينا فين مشينا والله العظيم علينا بلاصة وحده اللي ما دفعناش فيها، وهذيك كتدفع لها بلا ما تدفع لها انت، يجيو هما يدفعوا لك. والله العظيم لو كنت يجيو يدفعوا لك، يجيو يدفعوا لك ويهزوك ويتهلاو فوق، وهادي كاع يقدروا يدوشوا لك، ماشي يقدروا يدوشوا لك كاع ويغطيوك باش ما يطرشكش البرد، يتهلاو فوق ويديروا لك العطر. فهمتيني، يديروا لك العطر تهلاو فوق صافي ويديوك، يخسروا عليك واحد 10 دقائق يصليو عليك ويدفنوك ورجعوا يقصيو داكشي ديالك. هذه هي الحاجة الوحيدة اللي كيديروا معاك فيها المزيان. شي حاجة أخرى والله لا شاف هاد بلاد بالله، والله واخا تعواج فيك تفكوس لا شتيها، يعني بلا ما تحاول دير شي حاجة، فهمتي؟ حاول تعيش نهار بخوف، تهلا في راسك، تهلا في صحيحتك، تهلا في والديك، تهلا في وليداتك، فهمتي؟ فكر راسك، تهلا في راسك، ما تنساش تشكر راسك، لأن لولا راسك كنت غدير والو في حياتك. أول حاجة وآخر حاجة تهلا في راسك، ما عمرك تنسى راسك وشكر راسك. من هذا المنبر كنبغي نوجه تحية للسيد اللي وقف معايا. كنبغي نشكر راسي، حيت لولا راسي لا درت شي حاجة لراسي. ايوا الحمد لله والشكر الله على راسي. هذا هو سيدي بوزيد كيف ما كتلاحظوا، ها هما راه مخرجين وليداتهم كيدورو كيتسركلو عايشين ال life. الناس خارجة تفوج شوية على راسها، على وليداتها، تبدل الروتين. واليوم مع الحد الناس كلشي repos، كلشي راحة. هما جابوا لي الطوموبيلات يتلاهاو بيكالات تواشا حلايب. ايوا هذا ما كان. اصحاب الجيليات الصفرين ديما حاضرين، تحية ليهم بنات المنبر، الله يسر ليهم تا هما شي خديمه احسن من هادي، ما يبقاوش خدمة الدل من هاد عباد الله اللي يسوى اللي ما يسواش. حيت انا ما كنسواش، راه ما عطيهمش ريال انا، واخا يقول لي تعالجني في يد الله الا شاف من عندي شي ريال، فهمتيني؟ ماشي صحة ولا شي لعبة ولا اصلا انت كتخلص الضريبة ديالك، كتخلص الامور ديالك. الشاطي تا هو مخلص عليه، الشاطي شبعان حفاري وجي نخلص عليه تا هو ال parking، خلصنا عليه الضريبة باش يصايبو. اما dos d'âne، باش dos d'âne هذا ولا روضة، هذا بوليسي ميت ولا روضة ديال البوليس، ربي خليها على الله وصافي. غادي انا تشوفو بحر، عيشوا ال life شوية. انا نكونو نصورو لكم فحال كيقول لك شي واحد خويا علاش تصورني، صحاب راسو ويل سميث، ليوناردو دي كابريو، فهمتيني؟ هو من حقو، حقو واخا يكون كيما غادي حقو، ما تصوريش ما تصوريش، ما باغيش يبان ويشوفو واحد اخر يقول حاجة. ديال الحياة. لا كنصور راسي، كنصور راسي. يا رب تسمح لينا كده منهم بداو يضحكوا تا هما وتدركوا باش نصور. اخرى قالت ماما انا غادا نقرا وهي جاية تحرق بارك راسكم. ايوا barrage هذاك الصوت ولا شنو هو؟ ما مع المخزن هذاك هذيك المخزن ما عنديش. لا قال لك وقفوا هنا، نوقفوا يا سيدي هنايا، قال لك خفف السرعة، مراقبة السرعة هنا، قف، نوقفوا نوقفوا يا سيدي. الدرك ديالنا قال لك امن وطني، قال لك وقفوا، نوقفوا نوقفوا يا سيدي. قال لك زيد نزيد، مرحبا يا سيدي. تحية للدرك ديالنا من هذا المنبر. نشوف روضة، والله تا روضة بالله، روضة ديال gendarmes، هادي ماشي ديال البوليس، حيت ديال البوليس كتكون كبيرة ولكن في الطلعة ديالها كتكون عالية عاد هابطة. ديال ال gendarmes لا، ديال ال gendarmes ما كتكونش عالية بزاف. وانا نقول لكم الفرق علاش، حيت ديال ال gendarmes قانعين واخا هكاك اللي عطيتيها ليه شدها ماشي مشكل، داكشي علاش كرشهم ماشي كبيرة. اما خوتي البوليس، وتحياتي لكم نتوما من هذا المنبر الامن الوطني، الله يخلي لكم السي الحموشي، يخليه لكم. عفوا نقصوا شوية. اما بالنسبة للبوليس، البوليس اخويا راه كاع ديال الطعام كيدوز، تهلا فيه ديال بصح، بغا يعطي حتى اللي حداه. gendarme كتعطيه كيشدها كيديرها ما بين الصفات، يخشي هادو وحدو صحيح. شوفوا هنا، شوف قدامنا كاع. الحيوان بورتيماو، الناس هنا عايشة ال life، شي coin زوين. كاينين. شي حباب نقدروا كاع نمشيو نطلعو عليهم الكتاب، نريحو عندهم تما ونخلطوها. ما كاينة خاص عاسلين. المهم نزيدو قدام نشوفو الأجواء كبيرة شوية، مازال لينا فين نحطو الرحال، راه نحطو الرحال ما باش لينا. القهاوي هنايا، الطوموبيلات كنلقاو هنا، ولا باغي ترزق الله ييسر الجميع. حيت الخدمة والو، دابا كنت الخدمة كنجيو الشتا والجهد هنا، إذا كان شي حاجة في الشتا وشي برد ما يخدمش، يبقى جالس في الدار موفيطة بحال صحاب المرسى، بحال صحاب الحوت، فهمتي؟ المشاكل. واحد القصابة هنايا والله ما كرهت نريح عليهم تما، ولكن نقدر يقول لك راه ما يطلع حتى حوته في الكرز اللي كاين، حوته يكون هربان لداخل، نوليو حنايا قوسو علينا ولا شي حاجة. الناس تضر علينا بلاصتي هنايا، بلاصة صحاب بابجي اللي بغا يتعلم يقنص بالأم scope 8، صحاب فري فاير ما عندهمش هادشي، شي فيكسيت حتى الطبيعة الشطح فين كيضرب. ما كرهناش نهبطو هنا خويا، ولكن خايف من حاجة وحدة، أنا مبغيتش نتناقر مع بنادم، خايف من هذاك مول الجيل الصفر، شتي إلا كتهبط تما تبغى تستاري وتبغى تهضر وتبغى ترتاح مع راسك، غيجي عندك مول الجيل الصفر يقول لك اخويا هذا parking، غتولي شاد انت ويا الكراس شي حاجة. اللهم الإخوان قلبوا على شي coin اللي نريح فيه بوحدي مع راساتي، ما باغي نجلس مع حد، ما باغي ندوي مع حد، باغي ندوي مع الناس اللي كيشوفوني واللي كيشاهدوني واللي غيسمعوني واللي غيشوفوا هاد الفيديو. ايوا ما عرفتش شكون اللي كيعيط ليا الاخوان، نقلب على فين نمشيو فين نخرج. زوين والله ما عرفت فين ندخل. واش الاخوان بغيتو تشوفوا جنب البحر ولا بغيتو تشوفوا كاين جنب البحر عاوتاني البرد؟ المهم الاخوان انا غنسكت فيديو تنكملو ان شاء الله. يلا peace، نتلاقاو من بعد. قطعت حيد، الله يدير الخير. السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير، كلشي مزيان؟ كنتمنى كلكم تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشاهدوا هاد la vidéo. Wait a minute. Who are you? استسمح على الفيديو قبيلة ما كنت جاي في الطريق وشاد التليفون بيديا، راكم عارفين السوكوس وداك الشيء، يبان الفيديو ناقص. المهم هاد الدابة اللي جيت فيها، اللهم بارك اللهم بارك وزيد في ذلك. هي هذه الدابة، انظروا عليها نشوفوها، اللهم بارك. راه باغا تباع، غنخلي لكم الثمن ان شاء الله في التعاليق، ونخلي لكم المعلومات ديالها كاملة، واللي مهتم راه غيتواصل معنا ان شاء الله ويكون الخير. المهم راه باقا جديدة، باقا نقية، غير هي خاصها مسيحه. ها انت باش تعرف خاصها مسيحه، ها شتي راه ما ديناهاش lavage، داكشي علاش. ومن دابا غنفسر لكم المسائل ديالها اللي كاينه هنا، حاجة بحاجة، حاجة بحاجة. هذا ال drapeau، هذا هو ال drapeau، وهذا السمية، هذه كنقولوا لها الرويضه. شتي هذه هي الرويضه. هنا ال frein، câble ديال ال compteur، هذا هو ال garde-à-peau، كتسمعوا بال garde-à-peau. وهذا ال garde à vous، ولكن الامتيازات اللي فيها هي انها بحال دابا مثلا نعطيكم مثال، حنا لو كيناها بلاتي نجبدو ال contact. Contact فين درناه؟ والله ما عقلت فين درت ال contact. ها هو contact، ها هو. حنا سديناها. خليوها هنا حنا، ها هي محلولة. المهم هنا هاد البلاصة هادي ملي كدير لها بحال هكا دابا، حيت ما مدورش contact كامل، ملي كتدور هادي كاملة كتسيق، حيت دابا هادي عبارة عن طواليت، فهمتيني؟ باش نوريكم هنا عزكم الله طواليت، حيت باقي ما مشارجيش الماء هنايا باش نسيق. باقا حاشاكم هنايا واحد البركة، واحد اللغم بشري باقي هنايا، ما بغيتش نوري لكم، خافتكم لان نحل يهرب ليكم. المهم كدير فحال هكا كتسيق، ولكن الا كانت فحال هكا off راه ما غتسيقش لك، هكا تسيق لك. حنا دابا دايرينها في ال off ما تسيقش لك، فهمتي؟ هنا start، هاد start ديالاش؟ هاد start هادي بلاتي نوضحوها لكم، نتمنى تكون تبان لكم. هادي هي start، هي هادي، شتيها دابا بانت. هاد start هادي ملي كتورك عليها ما كتحتاجش تمسح، فهمتيني؟ راسها كدير بخ، كتخرج واحد البخار، هي كتمسح لك، كتفزق لك، كترطب لك بعدا، ماشي كتمسح، كترطب لك. ملي كترطبها كترقاد، فهمتي؟ باش تجي ساهله في المسيح، ساهله في المسيح، ياك؟ ندوزو l'option الاخرى. هنا لا كان l'aiguille طايح غيكب لك غير شويه، غيرطبها لك غير شويه. كان في النص غيرطبها لك بين وبين، كان في ال F غيرطبها لك كاملة، غتحس بها رطبه، فهمتيني؟ الانتعاش. هنا في 10 راكم عارفين في المسيح غادي يمسح لك غير شوية وغيخلي لك الرش. هنا 20 غيحيد لك شوية الرش، 30 نقص لك الرش، 40 غيحيد لك الرش، 50 غيحيد لك الرش وشوية ديال الزغب، 60 غادي يحيدها لك وهي محسنة، يقدر يحسنها لك، فهمتيني؟ ماشي مشكل يحسنها لك. هنا كتختار بغيتي واش يحسن لك اللعيبة، راه حنا عندنا جوجات، يحسن لك اللعيبة اللي مليه ينضيها لك، راه تبارك الله. بغيتي يحسن لك اليسريه راه كتورك على البويطينه ديالها، ها هي هنا، شتيها هنا، يحسن لك اليمنية وتحبس، هنا يحسن لك اليسريه وتحبس، فهمتي؟ وركتي مطولا هنا الوسط كيحسن لك الخيار، كتخرج ناضي ناضي. راه موطور كنقول لك ما تلقاش في حاله نهائيا. هنا low، هاد low ما مكملينش هنايا ال W، هنا ما مكملينش ال W، كون كانوا مكملين ال W هنا هي low خفيف. شنو هي خفيف؟ ملي غادي يقاد لك المسائل ديالك غيحسن لك غير خفيف، بحال قلتي غيدير لك غير 3 ويديكرادي، 2 ويديكرادي، فهمتي؟ اما لا درتي هنا غيضربها لك هيت، فهمتي؟ غيضرب لك واحد الهيت ما كاينش، غتخرج عندك تحسينه antibiotique mocassin anti-inflammatoire، ما كاينش ديك اللعبة ديال الدن الدن. تفهمنا هاد les options؟ اللي ما فهمش شي حاجة يكتبها لي في التعاليق نعاود نفسرها ليه مزيان، نرجعوها كي كانت باش تبقى ساهله. هنا الاخوان هنا اما تصحابوش frein، راه ماشي frein هذا، هذا ماشي frein هذا. هذا ملي كتورك على هادي وكدير ها على هاد low، بحال نقولوا كيمسح وكيهرك، فهمتيني؟ كتحس بواحد الانتعاش، واحد شوية اللي عزيز عليه الهرة هادي كتورك عليها كتمسح ويهرك، ولكن ما تنساش accélérateur باش يهرك. ولا بقيتي مورك على ال frein. حتى انا قلت لك accélérateur، ال frein، ورك على ال frein وورك على l'eau، غادي يمسح لك، ولكن بالهران، بواحد شوية الهران غادي تعجبك، فهمتيني؟ الناس اللي فيهم الهره غتعجبهم، غتجيهم زوينه. ولكن لا بقيتي مورك على ال frein ودرتي هادي، اودي هادي هضره اخرى، كيولي خدام معاك full HD، يعني كي nettoyer لك وكيمسح لك، وفي نفس الوقت كيورك، كتحس بشي حاجة فحال باغا تدخل، فحال باغي nettoyer لك حتى من الداخل. هانيه، ماشي مشكل، دايزه دوز، حتى هي كت nettoyer، كيستنجيك مخير. ولكن الا بقيتي مورك على هاد ال frein ومخليه هنايا وزدتي وركتي بيد الاخرى على هاد ال frein هنايا، كتخرج واحد اللعيبة اخرى من هنايا. ملي كتكون جالس باش تغسل لك المسائل، كتخرج واحد الحاجة من هنايا تقريبا قد دوكا تقريبا، نوريوها لكم مزيان، قد دوكا تقريبا. ولا بغيتي تزيد فيها، كتمشي تزيد فيها عند مول ال fumé. مول ال fumé هو اللي كيزيدها، كيزيد لك في ال tube، بغيتيها طويله، بغيتيها كبيره، بغيتي تقريبا على حساب نتايا وال capacité ديال ال carte mémoire اللي عندك. شوف حتى ال carte mémoire اللي باغي تغسل قداش عندك، فهمتيني؟ شوف ال disque dur ديالها، الا كان ال disque dur ديالها كبير، ها خويا خذ لك شي حاجة مجبده مزيان وغادي ت nettoyer ها بخير وعلى خير. ولا ما كنتيش مولف، راه عول على البواسر. غنوصيك، الناس اللي ما مولفينش هاد الطريقة هادي يعولوا على البواسر. المهم هادي وصيناها وهادي ورينا لكم les options اللي كاينين. ندورو هنا المرايه، سوا هادي هي المرايه، انا كنبان لكم في المرايه. هاد المراية هادي ملي كتسالي كدور تقلب تشوف واش داكشي عندك هو هذاك ولا لا، ما كتحتاج والو، كدوي معاها automatiquement، كتقضي معاك الغرض automatiquement. هاد المراية هادي كتقلب لك الخيار واش تا هو كيف ما قلنا لكم ال rasage ديالو هنايا ديال اليمني اليسري، اليمني مزيان واليسري مزيان، فهمتيني؟ وهنا ملي كتورك على هاد اللعيبة راه كتخليها تضوي. ندوزو للقدام. هنا هاد ال parabole اللي كتسميو نتوما ال parabole ديال قدام، شحال من واحد غارض وكيسميه parabole. لا، ماشي parabole. نتوما عرفتوا شنو هو ياك؟ وقولوا لي في التعاليق. يلا هادي غنخليكم تقولوا لي في التعاليق ديالاش، يلا قولوا لي. هنا واحد الامتيازه زوينة كدير لهادي ها، ولكن لما كتخدم اللي معصوم، اللي معصوم كيدير هادي هنا ويدور يدير الجهة الاخرى حتى هي، ها هي، باش ملي كيحس بيها عصات معاه كيحط رجليه هنايا ورجل في الجهة الاخرى عفوا، وكيورك، حيت هي اللي كيعاون بيها باش حتى يحس براسو قضية معكله، فهمتي؟ هو حل شي جدع ديال شي شجره، ملي كيورك هنايا راه بالزربه كتخرج القضيه، فهمتيني؟ ما خرجاتش وعصات ليه، راه كاين هذا، ها هو راه طويل قاضي الغرض، نمغطك اللهن ومقعلك مقعلك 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 تيولي ظهرك رطب من كرشك، وديك الساعة راه ندير لها كح، تخرج كتضحك كتجري لا والو. وملي كتسالي كتعطيك اشارة ديالك هنايا، لا شعلات البوله حمراء عرف بان داكشي خرج بالسلاسه وكمل داكشي بخير. شعلت هادي عرف بان الجهة اليمنى ديال ال partie اللي راكم عارفين راه ناضيه، شعلت هادي راه ناضيه. ما شعلت حتى وحده فيهم عرف راه بان l'opération خرجت لك falso و lavage ديالك ما خرجاتش هي هذيك. هادشي اللي كاين اخوتي، هادي غير spécial كتشعل ملي كتوصل حتى spécial ديالك. هادي هنايا ملي كيخرجوا الفضلات ديال ملي كتسيق كيخرج داكشي من هنايا. وهادي راه رويضه، عرفتوها؟ رويضه كدور، هادي هي الرويضه، هادي كتبقى تدور، هاديك ما عندها ما يدار. المهم جمعوا هادي، جمعوا هادي، نجمعوا الجهة الاخرى حتى هي. المهم هي هادي الهافانا. ها موتور هنا، ال batterie هنا، مسائل ناضين، ما نسينا والو. هنايا الا بغيتي عندك USB câblé كاع تشارجي، عندك غير الكابلي تشارجي التليفون ديالك، ماشي مشكل، فهمتي. المهم كاين USB تخدم مزيكا، البيفان فيها intégré لداخل. وهكذا الايام مع la vache qui rit. وهذه هي الدابه، وهذا هو ال coin اللي جينا ليه الاخوان. نوريكم ال coin، نحاول نزوم لكم شويه. هذا هو ال coin الاخوان اللي جينا ليه. الناس جايين مع وليداتهم، العائله، داكشي زوين تبارك الله. والهيل في هذيك اللعيبه شتيها، دير واحد جوج عساكر حاضر الوقت. القضية مأمنة الساعة الحمد لله. وندورو جيت الشميشة، ها الشميشة فين هي. الطبيعة زوينة تبارك الله، صاب الشتا، ونتمناو من الله يكون هذا العام بخير وعلى خير وتزيد تصب الشتا ان شاء الله. المهم هادشي اللي كاين الاخوان، وخليكم معايا ما تزابيوش، وقطع الله يدير الخير. وحنا رجعنا لكم الاخوان بعد ما قادينا البرتوج ديالنا، جبنا مينيضه، قريعه الماء، الفيطه ديالنا. اي الله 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 الله، شحال عزيز عليا هذا الربيع هذا وهذا ال calme وهذا الهدوء، بعيدا عن البشري وعن الضوضاء وعن باغي نجيب وليداتي ان شاء الله لهاد البلاصه هادي، يجيو يقصروا شويه ويلعبوا، يحيدوا من الروتين ديال الدار ومشاكل ديال المدرسه، نهار قاري سيمانه ما قاريش، نجيبهم يبدلوا الروتين شويه. المهم هاي الطواليت ديالي المتنقله، شوف هي هادي. وعلاش تصوروا لا تجي، كاينين العائلات، كاينين عيالات مريحة كتبدل مع وليداتها، كاين اللي مع راجلها، كاين اللي مع الناس مدرقة على راسها، وحنا نبقاو نفرشو في عباد الله. كاين اللي جاية سارقة على دارهم كاع مع خطيبها ولا مع صاحبها ولا مع راجلها، وقيلة لعائلتها راني في الجديدة وهي في هاد القنت. المهم وهادوك الفيلات اللي هي الرسطاوني في الصراحة السكنة فيهم خايرة والله، ما حد باقي calme. هاي كتر السكنة هنايا ويكتروا الولاد غافي. وهادشي اللي كاين الاخوان. المهم واحد شوية نبداو في الموضوع ديالنا ان شاء الله. خليكم معنا ما تقطعش ما تقطعش، الله يدير الخير. احبابي كلشي مزيان هانين. ايوا اسمحوا لي. الشباب بغيت نقول لكم بالنسبة للناس اللي باقين صغار في l'âge، الناس ديال 92 98 2000، ابتداء من 92 2000 2004، كان عنده شي حاجة في القراية قرا، قرا، تبع قرايتك، تبع قرايتك. هاي راه ما غدير والو هنا في المغرب. ما لقيتي شي فرصة l'Europe، عطج، ما تلفتش هكا، شوف ديما لقدام، عمرك تشوف اللور. شوف اللور توغل، ولو غلتي بقيتي تم كاينش تيجيب عشيري. الا طاحت في يديك شي فرصة استغلها. الا كانوا والديك باقيين في الحياة profiter. اجي واحد النهار غتلفت ما غتلقاش، ولا ما لقيتيش الركيزة غنسى شي حاجة سميتها العائلة. هذا عمي، خالي، خويا، اختي، الا من رحم ربي. تر تر خلى ابو بكر الودايه. تحياتي لك من هذا المنبر، راني من les fans ديالك. اخوان والله ما عقلنا فين تلفنا كاع، ما الا تلفنا بالله صافي. قلت لك راه ما يعقل عليك حتى شي واحد، وتا لا عقل عليك شي واحد كاع شحال قدو يبقى يعطيك ويتهلا فيك. ولا حنا مبغيناش من العائلة تعطينا كل شوية، تعطينا من الشهر الشهر، تعطينا من شهرين وثلاث شهور تجي تعطينا. لا، حنا بغينا العائلة اللي متمكنة، وحنا الحمد لله عندنا عائلة كاين شي وحدين فيهم اللي عندهم الحمد لله على قد الحال وعايشين بخير وعلى خير وعندهم خيرهم، يعني بامكانه يخدمك في شي poste اللي هو زوين كاع، ولكن ما كينوضش لك من الناس. تليفون ما كيعيش لك يسول فيك حتى كي داير واش لاباس واش. وهادشي متى وقع؟ هادشي وقع ملي توفى الوالد ديالي الله يرحمه. وانا من نهار توفى الوالد ديالي الله يرحمه ما بقيت باغي والو من الدنيا، والو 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 من الدنيا. ماشي زعما كاين خدمة اي واحد خصو يخدم باش يلقى مصروفو، باش ياكل وباش يشرب وباش يعيش، باش لا بغى يتزوج لا قدر يتزوج في هذا الوقت هذا. اما الدنيا ما بقيتش باغي فيها. لا كيفاش غنفسر لكم باش تفهموا؟ هذه هي compliquée شوية، عندي مع الفرونسي شوية، je français bien. زعما كاين تسنى شي واحد من العائلة يدير معاك مزيان وتخدم شي في poste اللي هو واعر، ولا بغينا poste على قد الحال، عيشه على قد الحال، الحمد لله ونشكروه. انا حاجة وحده اللي كنطلب فيها هي الهنا، باغي حتى حاجة، حتى حاجة ما باغا، باغي الهنا. وبغينا شي خديمه على قد الحال اللي نقدروا نبنيو بها مستقبل لوليداتنا في هاد البلاد، لان ما حاولنا تعيينا ما كتابش باش نخويو هاد البلاد. تبعنا البلية، والبليه شكون جابها؟ رفقاء السوء. اليوم جلستي مع هذا علمك تشرب قهوة كحلة، اليوم جلستي مع هذا علمك تشعل كارو، اليوم جلستي مع هذا شرب بير راكب لك كاس عجباتك، الغد اللي وليتي مصيفط على 5 باردين حتى تبليتي. جلستي مع هذا صايب شي joint ضربه نتايرا راه غتنسى المشاكل اللي عندك ديال الخدمة وديال المسائل، كضرب دوك نتايرات كيعجبك الحال. الغد ليه كتدبر له صريف كتمشي ديه ليه هو نيت، كتقول ليه هاك سير جيب طريفه نكمي انا وياك. من بعد كتولي انت اللي عارف ال business، كتولي تمشي وتجي راسك تشوك الدقات، بزاف ديال الحوايج. اول حاجة كتجي تشوف تتعيا وترمش. والله الدولة شوية ما موفراش لك حق السكن، حق الشغل، حق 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 حق. عرفتي شحال من حق عندك وما عاطينك حتى حق منه؟ راه بزاف بزاف، راه العربة. يعني الاخوان، كيف ما قلت لك، لقيتي فرصة خوي البلاد، ما تبقاش هنا، خوي البلاد. ما حدك باقي صغير، واخا كبرتي كاع شوية في l'âge وجاتك فرصه، خوي البلاد. واخا تكون مجوج عندك وليدات، خوي البلاد، سير خوي البلاد. ولكن ما تنساش ولادك، ولادك ما تنساهمش. قدرتي ديهم عندك ديهم، ما قدرتيش قريهم احسن قرايه في بلادك تيوصلوا لشي مستوى اللي هو عالي، اللي قدروا يمشيو يقراو فيه برا بمراتب عليا وب salaire زوين، فهمتي؟ انا سمحوا لي خدام وكندور عيني هكوك، راه ما عنديش مع السيد العريان. السيد العريان راه الناس غيعرفوها، ديال سيدي بوزيد وديال هاد السيد العريان، ما كتعرفيه حتى امتى كيوقف عليك خويا la carte. ملي كتجي تشوفيه كتلقاه gendarme جايك عريان، زعما كاين civil. وما خلينا ما دوزنا في الاخر نمشيو واخا ما عندهم ما يديو منا، اش غيديو منا؟ 24 ولا 48 ساعة. يا ربي تسمح لي، راه كدوز نزاهة، كدوز ضحك اللي ما عمرك تلاقيتيه من شحال هادي كتلقاه تما. كتبداو تعاودو، كي داير تا؟ لاباس بخير؟ فين شاده هادي؟ اش كدير؟ علاش جابوك؟ الشراب. غتخرج. اش جابوك؟ طريفه. يومين ولا نهار وغتخرج، دوز مع الدواكيل وغتخرج. حنا هادشي مبغيناش نوصلو ليه، علاش؟ كبرنا، مبقيناش داير هادشي. ولينا باغينا باردة تيدي مول الامانة امانته، لان ما بقاش عندك امال بانك دير شي حاجة. حنا ما من كيف ما قال الله عز وجل: ولا تقنطوا من رحمه الله. انت كدوي في الدين وكتصايف في جوان، اش هاد التناقض اصاحبي؟ تا مالك، مالك تا مالك اصاحبي؟ البلياها قيامه روين. سير تبع طريق الله عز وجل. الحمد لله كنصليو فرائض خمس ديالنا، ما كنتعاتقوش معاها، الحمد لله. عندنا هاد البلية خصنا نحيدوها، point final. الحمد لله بلا ما نشكروا راسنا، دراري زوينين بخير. الحمد لله على كل حال. ما كنتسناوش اليوم ولا غدا نولي رئيس دولة ولا برلماني ولا وزير ولا، راضيين بهادشي اللي قسم علينا الله، الحمد لله ونشكروه. كيف ما خلى صبح صبح يا عمي الحق بوحة، قال لك بوس ايدك وشي ودأن، وش ودأن، بوس ايدك وشي ودأن. وحنا خويا كنبوسو وشنا ودأن، تيح الله. هاو الدراري الغروب، واحد المنظر زوين، غيقرب يهبط شوية ونوريه لكم. هادشي اللي كاين الاخوان. اما الموضوع ديالنا اللي كنا داوين عليه هو العمل. العمل كنت قلت لكم الجديدة كاملة شركات كاملة وزينات، كيقول لك ولاد جديدة ما باغينش يخدموا، ولاد جديدة راه كيدفعوا لكم السيفيات وكيبغيو يخدموا وما كيخدموش. علاش؟ عفوا، ولاد جديدة كاملين اغلبيتهم حرقوا، اغلبيتهم ماتوا، اغلبيتهم في السجون كيعانيو، واللي دار الذنب يستاهل العقوبة. انا ما كندويش، ما كنعممش، لان لغة التعميم لغة الجهلاء. انا ما كنعممش، انا راه كلامي كامل اللي كتسمعوه وكلامي كامل اللي غتسمعوه في الفيديوهات الجايين ان شاء الله الا بقينا في الحياة، راه ما كنعممش. اللي قال شي حاجة يرجع لهاد الفيديو ديال دابا، ما كنعممش. الناس طوب وحجر فيهم وفيهم، فين ما مشيتي الله يجعلك ما تمشي لاسرائيل، الناس فيهم طوب وحجر. انا عطيت كمثال بديك الدولة ديال اللي مسميه اسرائيل، كيان الصهيوني ولا دبروا الريوس. هاد القيطه يقدروا يحيدوها لا حتى في اليوتيوب. المهم حاول ما امكن تبعد على البلية. هاك شعلك شعل بعد هذا ونكملوا هضرتنا. الله يعفو الاخوان، الله يعفو، الله يعفو. كاين السيد عريان بعدا ياك، عاد كيجي مغطي وما نشوفوش، نبقى حادي مع العريان تيجيني واحد لابسها. الله نفرش فويطه لا مريح، قريعه ديال الماء، قريعه ديال المناضه. جايين ندوزو هنا واحد الوقيت ونمشيو فحالنا. كنت قلت لكم جديدة كاملة وزينات وشركات. اخوان سمحوا لي راه مريض شوية كما قلت لكم قبيلة، ما شكيت عليكم. الصوت مبدل، المنزلة راك عارفين الوقت ديال دابا المنزلة. حلوا الشراب الحلال. بصحتكم، بصحة الناس المتتبعين. ما تنساوش اخوان like، اشتراك، هزوا هاد القناة وغتشوفوا الجديد ان شاء الله، وشي حاجة ديال الضحك. لا بغيتو شي سكيتشات ديال الضحك، بغيتو شي قصص بوليسية، بغيتو قصص إجرامية، بغيتو قصص دينية، بغيتو قصص موكسانية، بغيتو قصص طواليتية، على حساب هذه اللي بغيتو، اللي بغيتو. شوفوا نتوما شنو بغيتو، كتبوا لي في les commentaires. لعب عليا الا ما درتوش. بسم الله. الناس والله الا تبارك الله دايرين خريجات هنايا، جايبين كوكوت، جايبين بوطه صغيرة، كاين اللي جايب مجمر براد ديال اتاي، التواشا، اللعيبات. واحدين راه جايبين tente و parasol ومدرقين نص الطوموبيل ومخدمين الشعبي. ومبغيتش نوريكم فيديو مرتو ولا مع صحيبتو كتشطح ليه، وباينه ليا كنشوف كلشي. دابا انا جالس هنا كنشوف كلشي، هي كاينه على اليمين ديالي انا، هنا كاينه في هاد الاتجاه فين داير انا صبعي دابا. الطوموبيل مدرقه من واحد الجهة واللعيبة محلولة من الجهة الاخرى، والسيدة لابسه واحد اللبس غير محتشم وخدامه كتشطح شغلها هذاك. كل واحد غنحفروا ليه حفره هنا وغيتدفن وغيتحسب راسو شغلو هذا، منو المولاه، انا مني المولايه، كل واحد منو المولاه. المهم ما علينا. حنا ولاد جديدة بغينا نمشيو اسيدي نخدمو، بغينا حتى حاجة أخرى، بغينا نخدمو من غير لهنا. هو الأول راحة البال هي الأولى، راحة البال هي الأولى. راحة البال شنو فيها؟ فيها الصحة، وكتبعها شي عمل اللي هو قار، يكون واحد مرسم ب salaire زوين. ما تسمع ال salaire زوين تقول salaire 5000 درهم والفوق، 4000 درهم، تقاد شوية في الأسعار، نقص شوية في المحروقات. الناس اللي مسؤولين، الرؤساء والوزراء ديال الحكومة والتواشة واللعيبات، يشوفوا مجاهد الدرويش اللي قادوا مع الأمور. الحياة غتمشي زوينة هنا في المغرب. احنا فحال هكا بزاف الدول حاسديننا. علاش؟ حيت الحمد لله بلد ديال السلم والامن والامان. المخزن فين ما مشيتي قايم بالواجب ديالو، امور بخير وعلى خير. خاصك غير قلت لكم ال salaire يكون زوين، خديمه زوينه. داك الدعم ديالكم ما بغيناهش نهائيا، غير الخلصة اللي تكون ثابته، بنادم مرسم ثابت، الوريقات ديالو، la caisse، la CNSS، l'AMO، المسائل، كلشي يكون مخلص، كلشي à l'aise، always la valise. بقى بنادم هاني بخير وعلى خير. ديك الساعة تقدر تفكر تكري، تقدر تفكر تزوج، تقدر تفكر دير وليد ولا جوج. دابا راه ما تفكر لا تكري، لا تتزوج، لا دير وليدات. ما معنى الحياة؟ شنو هي الحياة؟ هو تعيش souffrir فحال هكا حتى النهار اللي تمرض، طيح، كاس ديال الماء، ارى ليا وليدي كاس ديال الماء، ما كاينش الولد اللي غيجيب لك كاس ديال الماء حيت ما مجوجش، ما عندكش وليدات. ايتي تم كنتي كاري بيت، راه بقيتي تدود تما، تتعطي ريحتك، يشموك الجيران، يجيو يجمعوا لك فلوس كفن يديوك يدفنوك، اولا تقاد الوضعية كيف ما قلت لكم، تزوج، دير وليدات تحت منك. لا قدر الله كنتمناو نمشيو عند الله بلا مرض بلا حتى شي حاجه. قال فت فت مول الامانة دا امانته، ما كاينش فراش، اراك les couches، اراك الدويات، اراك السبيطارات، اراك التحاليل، اراك لادي اراك لادي. كيولي السيد اللي مريض مكرفص، العائلة ديالو مكرفصه. هذا ماشي موضوعنا، موضوعنا هو الخدمة ديال الشركات اللي كاينين والوزينات اللي كاينين هنايا في الجديده. ها هو هنايا كاين الجرف، ولهاد الجي كاين الحي الصناعي. تقريبا حاليا انايا لمدة 4 سنين تقريبا، نعطيكم تقريبا فوق من 70 CV، وباقي حتى واحد ما عيط، ما قال الو، ما قال لك اجي تخدم. وكاين شي شركات اليوميا كنمشي من 6 الصباح وانا واقف تما حتى 10، 10:30، كيجيني الجوع، كنمشي نقصي دوك السناكات اللي كاينين تما، كنتسنى حتى ديك 12، كنركب في شي car كيجيبني يلوحني قربني لل secteur، كنزل نجي في حالاتي، كنريح في الدار واحد الساعتين 3 السوايع، كيطلع لي الدم، كنخرج نمشي نوقف في راس الدرب، راس الدرب للقهوه، قهوة للدار، الدار الجامع، الجامع للدار، الدار القهوه، الصباح الحي الصناعي، الغد ليل الجرف، دفعوك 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 والو. شكون اللي كيخدم؟ البراني. الولاد بلاد ما خدامينش، فهم تسطى. حنا باغيين نخدمو، كيقولك ولاد البلاد ما باغينش يخدمو. النظرية ديالي انايا كيقولك ولاد البلاد ما باغيش يخدمو حيت ملي كتجي في الصيفه كيهبطوا الربيعه، هذا كيمشي صافي يجمع واحد بريكه ولا نص بريكه ولا بريكه ونص، كيخرج يزهى مع راسو في الصيف. جديدة مدينة سياحيه، كينسى الخدمة وكيزيد. كيقولوا الناس ديال الشركات والوزينات كيقولوا نجيبوا واحد من مثلا، حنا كنا مغاربة وكلكم على راسي وعينيا، كيجيبوا واحد مثلا هذا من خريبكه، هذا من الرشيديه، هذا من اش كيقولوا القرقراج كاع، وكله منين كيجي كيخدم هنا. هذا من ازيلال، هذا من فاس، هذا من قنيطره، هذا من خريبكه، كيجيو كيخدموا هنا. علاش؟ كيقول لك هذا غيكري بز منه غيبقى خدام باش يخلص الكرا. شوفوا ما شنو كيقولوا، هذه النظرية ديالي انا. كيجيو كيبقاو خدامين، داكشي كيقول لك ولاد البلاد ما كيخدموش. عطية فرصة لولد البلاد وولف شوف لمن تعطي الفرصة. راه الناس قلت لك طوب وحجر فيهم وفيهم، راه كاين اللي عقلو هنايا فيه بطاطا، الشهر الاول يتخلص يخرج من الخدمة، لا طول معاك يضرب معاك contrat ديال 6 شهور ويزيد في حالاته. وكاين واحد اخر ياكل معاك ال gazon ياكلو معاك، ولكن ادي لي الواجب ديالو وتهلا فيه. عفوا. اي المهم الاولى والاخرى الله يدير لي فيها الخير. هادشي اللي غادي نقول لكم. Peace عليكم وما تزابيوش، حيد قطع، الله يدير الخير.